السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله l'exercice 9 miroir sphérique extrait d'examen SMPC 2018. بالنسبة للترتيب ديال التالي راني هدرت عليه. On considère un miroir sphérique de son S de centre C de rayon de courbure SC est égal à moins 12 cm. Le miroir est placé dans l'air n est égal à 1, utilisé dans les conditions de Gauss. Premièrement, ce miroir il est convexe ou concave justifié. كيف ما كتشوف هنا عندنا الكوريج ديال من 1 حتى 4 ساهلين، اسئله من 1 حتى 4 كلهم ساهلين، ماشي شي حاجه صعيبه. هكذا كتبتهم. مثلا هما قال لك عندنا واحد ميغوار سفيريك لو سومي ديالها هو اس، يعني نقطه التقاطع ديالها مع لاكس اوبتيك هو اس، et le centre ديالها هو سي، لو rayon de courbure ديالها هو اس سي égal moins 12 cm. Le miroir placé dans l'air, يعني l'indice de réfraction هو 1, utilisé dans les conditions de Gauss. قال لك السؤال الاول واش هذا الميغوار واش كونفكس ولا كونكاف، واش مقعره ولا محدبه. غادي نعرف من لاسين ديال لو غايون. بمعنى انا عندي واحد الميغوار سفيريك مثلا بهذا الشكل، عندي هذا هو لو سونس دو بروباغاسيون دو المياه، هذا هو لو سونتر، هذا هو لو سون ياك. هذه كونكاف. باش نعرف انا كونكاف ولا كونفكس، هنايا كتشوف بان من سي اس بوزيتيف. علاش؟ لحقاش لا ميم سونس ديال لا لوميير، لا ميم سونس ياك. و اس سي كيفاش داير؟ اس سي نيجاتيف صافي، اس سي نيجاتيف. في هذه الحاله سي اس بوزيتيف، يعني ان اس سي راه نيجاتيف. دابا الا درنا كونفكس، لو سونتر غيكون هنا، لو سومي غيكون هنا، وهذا هو لو سونس ديال لا لوميير ياك. دابا من سي اس كيفاش داير؟ نيجاتيف. كنا سي اس نيجاتيف لان غادي في العكس، يعني الاتجاه ولا المنحى ديال هاد لا ديستونس هادي معاكس مع المنحى ديال انتشار الضوء، يعني غيكون بيان سور هنا لا ديستونس الجبري، يعني هاد لا ديستونس غادي تكون نيجاتيف، يعني ان اس سي غادي تكون بوزيتيف. لاحظ معايا هنا ان اس سي كيفاش داير؟ نيجاتيف موان 12 او المهم لقينا نيجاتيف، اس سي نيجاتيف، دونك سي اس بوزيتيف. وفين هي الحاله اللي فيها سي اس بوزيتيف؟ هي ديال كونكاف، مقعر كونكاف. بالنسبه للسؤال الثاني قال لك تعطي لا ريلاسيون دو كونجيغيزون. ها شفنا في الفيديو اللي فات كيفاش اننا نخرجوا لا ريلاسيون دو كونجيغيزون ديال الميغوار سفيريك من لو ديوبتر سفيريك، ماشي غير لا ريلاسيون دو كونجيغيزون، كاع لي ريلاسيون. تروازيامون قال لك تلقى لي فوي ياك، البوزيسيون ديال لي فوي. شفنا عاوتاني في الفيديو اللي قبل كيفاش جبد عاوتاني لو بوزيسيون ديال لي فوي انطلاقا من لو ديوبتر سفيريك. لو بوزيسيون ديال لي فوي اوبجي لي فوي ايماج في دون لو كا ديال الميغوار سفيريك انطلاقا من الديوبتر سفيريك. دابا حنا ما غاديوش هاد القضيه هادي، غادي حنا دايما قلنا ملي كيكون عندنا فوي اوبجي، هضرنا عاوتاني على الفوي اوبجي والفوي ايماج على ما اظن في ليكزيرسيس ديال لو ديوبتر بلون، هضرنا على الفوي اوبجي والفوي ايماج وشرحناهم مزيان. شفنا كاع الحالات في ليكزيرسيس ديال لو ديوبتر بلون، هادشي ما غنعاودوش. المهم باختصار لو فوي اوبجي يعني ان ملي كيكون عندنا لوبجي سو كومبورت كوم ان فوي اوبجي، يعني كبؤره ولا كمنبع للضوء ولا هذا، يعني ليماج كتكون في لانفيني. المهم ملي كيكون عندنا لوبجي فوي او لا فوي اوبجي، ليماج كتكون في لانفيني، والعكس ملي كتكون عندنا فوي ايماج دونك ليماج سو تروف ا لانفيني، دونك لوبجي سو تروف ا لانفيني. الا كان عندنا فوي اوبجي ليماج سو تروف ا لانفيني، الا كان عندنا فوي ايماج لوبجي سو تروف ا لانفيني. و لو غايون ريفراكتون غيكون باراليل ا لاكس اوبتيك في الحاله ديال فوي اوبجي، وفي الحاله ديال فوي ايماج لو غايون انسيدون كيكون باراليل ا لاكس اوبتيك. وهادشي شرحناه. وهضرنا على الفوي سكوندير
والفويي برينسيبال. المهم هنا فويي اوبجي يعني ليماج ان انفيني يعني اس ا بريم ايكال لانفيني 1 سور لانفيني هي 0 غتبقى لنا 1 سور اس اف بلس 0 est égal 2 sur SC. نقلب هنا ونقلب هنا دونك كتولي عندنا SF est égal SC sur 2. صافي لابليكاسيون نيميريك هي موان 6 يعني 12 على 2 راه هي 6. فويي ايماج يعني لوبجي ان انفيني يعني عاوتاني هنا 1 sur SA لوبجي هو A 1 sur SA هي 0 لان 1 sur l'infini هي 0 وغتبقى لك 1 sur SA prime plus 2 sur S 1 sur SA prime est égal 2 sur SC. هنا هي oui نقلب هنا نقلب هنا تولي عندنا اس اف بريم ايكال اس سي سور 2. لابليكاسيون نيميريك هي موان 6 سنتيمتر. دونك لو فوي لا ديستونس فوكال اوبجي هاد اس اف كتسمى لا ديستونس فوكال اوبجي كنرمزو لها بتيت اف مينيسكول وهذه كتسمى بتيت اف مينيسكول بريم لا ديستونس فوكال ايماج. اذا سونتيغو تساوي واحد الملاحظه مهمه السؤال الثاني ما هضرتش عليها مي يقول لك عطيني واحد لا ريلاسيون دو كونجوغيزون دوني صافي ملي كيقول لك دوني ولا اكريغ ولا هذا يعني بلا ما غاديمونطري بلا والو غير غتجي وتحطها هذه اولا. ثاني حاجه منين تجي وتحطها ماشي دير كيف ما درت انا تجي وتحطها صافي سدينا لا كتبها وغدير لا سينيفيكاسيون ديال كاع لي كومبوزون ديالها يعني غتقول بان اس ا راه هي لا ديستونس الجبريك اونتر لو سومي اس اي لوبجي ا عاوتاني اس ا بريم هي لا ديستونس الجبريك اونتر لو سومي اس اي l'image A' et SC هو le rayon de courbure entre le sommet S et le centre C. Donc ضروري تكتب لا سينيفيكاسيون ديال كاع هاد لي ديستونس اللي عندك هنا يعني دير بشكل عربي ما تجيش تكتب العلاقه بوحده حرفيه. لا فيرجونس حتى هو شفناه في لو ريزومي ان بريم سور اس اف بريم ايغال قلنا بان ان بريم هي موان ان يعني بحال في لو ريزومي قلنا ان 2 est égal موان ان. قلنا بان لا فيرجونس ان بريم هي موان ان صافي و اس اف بريم هي اس اف لان قلنا هضرنا في لو ريزومي قلنا بان اف بريم كونسوي لها اف لو فويي اوبجي منطبق مع الفويي ايماج وانت كتشوف بانه هنا اف كتساوي اف يعني لا ديستونس فوكال اوبجي كتساوي لا ديستونس فوكال ايماج. وشفنا بانه شرحنا ان ان بريم او لا لانديس دو ريفراكسيون ديال الميليو الثاني ام 2 كتساوي موان لانديس دو ريفراكسيون ديال الميليو الاول يعني الميليو الاول هو اللي كيكون جاي منه لو غايون والميليو الثاني هو اللي كيوصل ليه لو غايون صافي. وقلنا حنايا بالنسبه للحاله ديال الريفليكسيون لو غايون اولا في الحاله ديال الميغوار لو غايون ما كيدوش في الميليو الثاني. المهم ان 2 كتساوي موان ان 1 و ان 2 maintenant في هاد ليكزيرسيس هي ان بريم و ان 1 هي ان صافي ان بريم تيغال موان ان دونك هاد ان بريم غنعوضها موان ان و اس اف بريم غنعوضها باس اف و اس اف هي لا ديستونس فوكال اوبجي اف و اف تيغال اف بريم. المهم ملي غادي تعوض دير لابليكاسيون نيميريك غتجيك موان ان يعني موان 1 سور موان 12 ها موان 1 سور 12 ولا موان 1 سور موان 12 غتعطيك 16.66 ديوبتري. بيان سور ضرب هنا 12 في 10 أس ناقص 2 حيت لو ديوبتري هو المتر موان 1 دونك ملي هذيك لا فيرجونس ملي غتجي تحسبو غتجيك موان 1 سور موان 12 فوا 10 على بوسونس موان 2 باش تحول من السنتيمتر للمتر وغادي تولي عندك هي ناقص لا تجيك هي 16.66 متر موان 1 اللي هي 16.66 بالنسبه للسين ديوبتري. شنو قال لك من بعد اي بريسيزي لا ناتور دو ميغوار الميغوار غادي تكون كونفيرجون لحقاش لا فيرجونس نيجاتيف هادشي تا هو هضرنا عليه في الكور في داك الريزومي اللي قبل قلنا لا فيرجونس الا كان نيجاتيف غادي تكون كونفيرجون دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد 4 ديال الاسئله. 5 Quelle doit être la position par rapport à S sur l'axe optique d'un objet AB pour que son image A'B' soit 3 fois plus grand que l'objet et de même sens. أول حاجة خصنا نفهموا المعنى ديال السؤال. شنو مطلوب منك في السؤال؟ هو أنك تلقى البوزيسيون ديال لوبجي AB
باش يكون عندنا ليماج ا بريم بي بريم كبر بثلاثه المرات من لوبجي ا بي وعندها لا ميم سونس. نزيدو نفهمو. ملي تيقول لك لوبجي اولا ليماج ا بريم بي بريم كبر بثلاثه المرات على لوبجي ا بي وعندهم لا ميم سونس، يعني هنا كيهضروا لك على لو سونس او اي لا طاي. ملي كيهضر لك على لو سونس اي لا طاي دماغك نيشان كيمشي لهاش لو غرونديسمون، حيت قلنا لو غرونديسمون هو اللي كيعطينا فكره على على لا طاي اي لو سونس ديال واحد لوبجي لينيير اولا واحد ليماج لينيير ديال واحد لوبجي لينيير ابي. مزيان. اذا لو غرونديسمون اش كيساوي؟ هي ا بريم بي بريم سور ا بي. اذا هاد ا بريم بي بريم هو ليماج و ا بي هو لوبج. قال لك بان ليماج كبر من لوبجي بثلاثه المرات، يعني ان ا بريم بي بريم كتساوي 3 ا بي. اي لو سونس عندهم لا ميم سونس، يعني غيكون بوزيتيف. يعني ا بريم بي بريم سور ا بي هي 3. كون قال لك مثلا عندهم سونس اوبوزي غدير موان هنايا وغتولي عندك لو غرونديسمون يقال موان 3، ولكن هو قال لك لا ميم سونس. مزيان. دابا خاصنا دابا عاودنا صغنا السؤال بطريقه اخرى، شنو هو لو بوزيسيون ديال لوبجي ا بي باش يكون عندنا لو غرونديسمون كيساوي 3. هذا هو السؤال بسطناه ياك. شنو هو لو بوزيسيون ديال لوبجي ا بي باش يكون عندنا لو غرونديسمون كيساوي 3؟ نفهموا عاوتاني شنو هو البوزيسيون ديال ا بي. كيفاش البوزيسيون ديال ا بي؟ هذا مثلا هو لاكس اوبتيك، بغيت نعرف انا لو بوزيسيون ديال ا بي. يكفي نعرف انا البوزيسيون ديال ا. الا عرفت البوزيسيون ديال ا غنعرف البوزيسيون ديال ا بي. واخا نقول مثلا ان ا كاينه هنا، اوتوماتيكمون غنعرف بان ا بي هو هذا، لان بي اولا ا هي الاسقاط العمودي ديال بي على لاكس اوبتيك. صافي هو لو برولونجمون فيرتيكال ديال بي سور لاكس اوبتيك، لا غير. يعني يكفي انك تعرف ا صافي غادي تعرف البوزيسيون ديال ا، غادي تعرف البوزيسيون ديال لوبجي ا بي كامل، ويكفي نعرف البوزيسيون ديال ا بريم وغنعرف لو بوزيسيون ديال ليماج ا بريم بي بريم كامله. نعاودو دابا نصيغو السؤال بطريقه اسهل. شنو هي البوزيسيون ديال لو بوين ا باش يكون عندنا لو غرونديسمون كيساوي 3؟ صافي دابا السؤال هو تبسط مزيان. دونك لو غرونديسمون كيساوي 3 وبغينا نعرفو البوزيسيون ديال ا بارابور لو سومي. اذا مخي غيمشي عاوتاني لاش لا ريلاسيون دو كونجيغيزون افيك اوريجين او سومي دو ميغوار سفيريك اللي هي 1 sur اللي هي 1 sur SA plus 1 sur SA prime égale 2 sur SC. ياك. و لو غرونديسمون افيك اوريجين او سومي اش كيساوي؟ لو غرونديسمون افيك اوريجين او سومي هو SA prime sur SA. مزيان. إلا جبدنا دابا من هنا اس ا بريم ومشينا عوضناه هنا، شنو هي هنا اس ا بريم؟ اس ا بريم هي 3 اس ا. صافي؟ اس ا بريم هي 3 اس ا. إذا هاد 3 اس ا غنمشي نعوضها هنا. إذا 1 sur 3 SA plus 1 sur là. Un sur SA. On a moins SA prime sur SA. Donc SA prime est égal à moins
3SA. Je m'excuse. SA' est égal moins 3SA. On a moins SA' sur SA. C'est le grand déciment avec origine au sommet de miroir sphérique. Ou moins SA' sur SA. غنجبد SA' من هنايا هي moins 3 fois SA. إذا هنا 1 sur SA plus 1 sur SA'. SA' هي moins 3 SA. الموان نطلعوه لهنايا و 3 SA حطها 3 SA égale 2 sur SC. صافي غادي تعمل هنا يمكن لك مباشره تبان لك هنا راه هذه الا حسبتيها بعينك راه غتبان لك بانها هي 2 على 3. صافي هي 2 على 3 مضروبه في 1 على اس. بغيتي تتاكد عمل مثلا المهم هاد الخدمه غادي تعطي نصف 1 سور اس ا غتجيك هنا 1 ناقص 1 على 3 كتساوي 2 سور اس سي. 1 ناقص 1 على 3 هي 2 على 3. غتولي عندك هنا هي 2 3 اس ا كتساوي 2 على اس سي. الا قلبتي هنا وقلبتي هنا وحيدتي جوج مع جوج غتبقى لك 3 اس ا كتساوي اس سي. 3 اس ا كتساوي اس سي، يعني اس ا كتساوي اس سي سور 3. اس ا كتساوي اس سي سور 3. درنا لابليكاسيون نيميريك غتجينا اس ا هي ناقص 12 على 3 هي ناقص 4 سنتيمتر. وحنا لقينا البوزيسيون ديال ا. البوزيسيون ديال ا بارابور لو سومي اس هو هذا اس ا هي موان 4 سنتيمتر. دونك منين عرفت لو بوزيسيون ديال ا صافي راني عرفت لو بوزيسيون ديال لوبجي ا بي باش يكون عندنا لو غرونديسمون كيساوي 3، اي باش يكون عندنا ليماج ا بريم بي بريم كبر بثلاثه المرات من ا بي ا لا ميم سونس. هذا هو كيسيون 5. 6. Sur l'axe optique, on place un objet vertical et réel AB est égal à 2 cm, à la distance D est égale à 3 cm de S. Déterminé par le calcul, la position et la taille de l'image A'B' et interpréter la résultat. إذا قال لك غادي نوضعو واحد لوبجي غيكون عمودي على لاكس اوبتيك وغيكون غيير ا بي ايكال 2 سنتيمتر. هذا دون مزيان. et la distance D est égale 3 cm de S. شنو هي دي؟ هي لا ديستونس العاديه ماشي الجبريك، لا ديستونس نورمال اللي كنعرفوها ما بين اش ما بين لو سومي اي لوبجي ا بي، يعني ما بين لو سومي اي ا، ما بين اس و ا، يعني لا ديستونس العاديه اس ا العاديه اللي كنعرفو هي 3 سنتيمتر. يعني ما عرفناش هاد 3 سنتيمتر واش من اس ل ا ولا من ا ل اس، الله اعلم. المهم لا فالور ابسولي ديال لا ديستونس الجبريك كتساوي 3 سنتيمتر، وهذه هي ديك دي. ديتيرميني بار لو كالكول بوزيسيون الى طاي داتا. مزيان، اول حاجه نبداو لو بوزيسيون ديالاش ديال ا بريم بي بريم. قلنا ليماج ا بريم بي بريم باش نعرفوا البوزيسيون ديالها يكفي نعرفوا البوزيسيون ديال ا بريم بوحدها بارابور لو سوم، و لو بوزيسيون ديال ا بارابور لو سومي يعني خصني نلقى لا ديستونس الجبريك اس ا بريم. ياك انا عندي اس ا عندي اس سي، اذا غنخدم بلا غولاسيون دو كونجيغيز باش نلقى اس ا بريم. عندي اس سي عندي اس ا وخصني نلقى اس ا بريم، اذا غنخدم بلا غولاسيون دو كونجيغيز. هي محطوطه قدامي بلا ما نعاود نكتبها. اذا مباشره من هنا غنجبد 1 sur S A prime égale 1 sur S A prime égale 2 sur SC moins
1 sur اس نديو الطرف الاخر نوحد المقام 2 اس ا moins SC 2SA moins SC sur SC fois SA. On a SC fois SA. Bien. D'abord, on abrite SA. غادي نقلب. غتولي عندنا اس ا بريم كتساوي غنقلب هنا عاوتاني غتولي عندك اس سي فوا اس ا ياك سور 2 اس ا موان اس سي وغادير لابليكاسيون نيميريك اس سي هي ناقص 12 و اس ا دابا بلاتي اس ا انا عاطيني 3 سنتيمتر ما عرفتها دونك انا اس ا كوم ان ديستونس نورمال يعني ان اس ا اس ا تقدر تكون بوزيتيف تقدر تكون نيجاتيف يعني تقدر تكون هي 3 سنتيمتر وتقدر تكون هي ناقص 3 سنتيمتر ملي كندير لوريونطاسيون من اس ل ا ولا من ا ل اس تقدر تكون اما 3 ولا ناقص 3 حدا الجوج باش غنعرف الا رجعتي لي دوني غتلقى بانه كاتبين لك sur l'axe optique on place un objet vertical et réel. هاد الكلمه ديال الريال هي اللي غتعطيني هي الكلمه المفتاحيه. قال لك بان ا بي هو واحد لوبجي ريال والدومين ديال لي زوبجي ريال بور ان ميغوار كيكون قدامها يعني كيكون على اليسار ديالها. يعني مثلا خدينا واحد لاكس اوبتيك وهنا خدينا واحد الميغوار كيلكون يعني سوا بلون سوا سفيريك كيف ما بغات تكون المهم واحد الميغوار هنا وهنا واحد لاكس اوبتيك. هاد لو دومين اللي قدامها هذا هاد الدومين هذا كاع لي زوبجي اللي كيكونوا فيه كيكونوا اوبجي ريال صافي بويسكو ا بي غيكون ريال دونك غيكون في هاد الدومين هذا يعني ان ا غيكون في هاد الجهه دونك هذه هي اس يعني ا غادا تكون هنا يعني اما هنا اما هنا المهم ا غتكون هنا مثلا صافي دونك اس ا كي غادا تكون نيجاتيف صافي اس ا غادا تكون نيجاتيف يعني هما عطاونا لا ديستونس دي اللي هي لا ديستونس اس ا لا ديستونس نورمال اللي هي 3 سنتيمتر دونك اس ا كوم ان ديستونس الجبريك غتكون هي موان 3 سنتيمتر علاش لان من اس ل ا غادا في العكس ديال هاد لو سونس ديال بروباغاسيون ديال المياه صافي اذا الا قارنتي هاد لو سونس مع هذا راهم متعاكسين اذا غندير هنا لو موان دونك اس ا est égal موان 3 سنتيمتر دونك دائما رد بالك في لي دوني ملي يعطيك واحد لا ديستونس ما كيعطيكش لوريونطاسيون ديالها خصك ترد بالك مع المعطيات واش عطاك واش قال لك ادغوا ولا اغوش واش قال لك غيال واش قال لك فيرتيال واش قال لك من هاد لو بوين لهاد لو بوين رد بالك ملي كيعطيك لا ديستونس ما فوقش ما كاينش فوق منها هاد الخط خصك انت تعرف المنحى بشي طريقه من الطرق اما الا جيتي عوضتي بها مباشره تقدر تغلط هادشي اللي كاين من هنا شويه غادي بقاو معايا من هنا شويه نفس الفيديو غادي نوريكم واحد التصويره كتبين لك كاع لي دومين الدومين ديال لي زوبجي ريال الفيرتيال لي زيماج ريال اي الفيرتيال راه كاين حتى في البوليكو يكفي دابا تعوض اس سي بناقص 12 اس ا بناقص 3 جوج فوا اس ا ناقص اس سي غتعطيك هي 6 سنتيمتر ابليكاسيون نيميريك. دابا حنا لقينا البوزيسيون ديال ا بريم يعني لقينا البوزيسيون ديال ليماج ا بريم بي بريم دابا خاصنا لا طاي مزيان خاصنا لا طاي ديال ا بريم بي بريم ملي غنجيبها من الكرونديسمون اذا ا بريم بي بريم هي 3 ا بي اولا هادشي ا بريم بي بريم هي غاما ا بي غاما هو الكرونديسمون انا ما عنيش الكرونديسمون في هاد الحاله عندنا الكرونديسمون ديال الحاله اللي قبل اللي هو 3 ما غنخدمش بالكرونديسمون ديال القبيله لان دابا تبدلوا عندي المعطيات اذا خصني نمشي نقلب على الكرونديسمون ديال هاد الحاله هادي باش يمكن لي نخرج لا طاي ا بريم بي بريم مزيان الكرونديسمون
افيك اوريجين سومي هو اس ا بريم سور اس ا. انا دائما كنسى داك الموان موان، دونك موان اس ا بريم سور اس ا. اس ا بريم عندي اس ا عندي، هاهي اس ا بريم حسبتوها دابا، و اس ا راه ديجا عندي. اس ا دابا اس ا هو ناقص 3، اس ا هو ناقص 3 دابا. اذا ناقص ناقص 3 على اس ا، لا ناقص اس ا بريم ناقص 6 على ناقص 3، ناقص 6 على ناقص 3 هي 2 صافي. ناقص 6 على ناقص 3 هي 2. دابا غنمشي وغادي نقدر نخرج ا بريم بي بريم هي غاما ا بي، ابليكاسيون نيميريك غاما هي 2 et AB عطاها لك في لي دوني هي 2 سنتيمتر، دونك 2 fois 2 سنتيمتر هي 4 سنتيمتر. اذا هذه هي لا طاي، لا طاي ديال ا بريم بي بريم هو 4 سنتيمتر، et le position par rapport au sommet S هي 6 سنتيمتر. قال لك التتمه ديال السؤال، قال لك اي انتربريتي لا ريزولتا. اذا شنو نقولوا ا بريم بي بريم est 2 fois plus grande que AB et de même sens. اذا جيت تشوف ا بريم بي بريم كيساوي 4 سنتيمتر، و ا بي عندك تما كيساوي 2 سنتيمتر، يعني ليماج كبر من ا بي بجوج المرات، يعني 2 في 2 هي 4. هذه الاولى. والثانيه انهم مثلا اذا درنا لو غرونديسمون هو حاسبينه هو 2، دونك 2 بوزيتيف، دونك غيكون عندهم لا ميم سونس puisque le grandissement est positif. Donc a prime et b prime a prime b prime et ab l'orientation ديالهم عندهم لا ميم سونس. كاينه واحد النقطه حتى هي عاوتاني وهي اس ا بريم بوزيتيف، ياك اس ا بريم بوزيتيف يعني ان ليماج غادا تكون فيرتويال، يعني غادا حيت ا بريم غادا تكون من اس ليمن، يعني غادا تكون على الليمن ديال اس، يعني في الليمن ديال اس غادا تكون ليماج فيرتويال. راه في البوليكوب غنعطيكم الصفحه هاتي نيت وقف. اذا في الصفحه 17 الصفحه 17 كاين عندكم الفيغور 10، وعندك الفيغور هذا كيبين لك السيستيم اوبتيك باغ ترانسميسيون، سيستيم ديوبتريك بي، سيستيم اوبتيك باغ ريفليكسيون، سيستيم كاتاديوبتريك. المهم الا جيتي تشوف في الشكل اللي على اليمين حيت هو اللي فيه الميغوار، سيستيم اوبتيك ريفليكسيون كاتاديوبتريك، الشكل اللي على اليمين كتشوف بان اليمين ديال الميغوار كتكون عندنا ايماج فيرتويال وكيكون عندنا اوبجي فيرتويال، وعلى اليسار كيكون عندنا ايماج ريال و اوبجي ريال. دونك غنكتبو بويسكو اس ا بريم بوزيتيف دونك ا بريم بي بريم فيرتويال. علاش؟ لان الا كانت اس ا بريم بوزيتيف يعني ا بريم غتكون على اليمين، وهذاك الدومين خاص بلي زيماج فيرتويال. غادي نكملو دابا السؤال 7. Déterminer par construction géométrique la position et la taille de l'image A prime B prime. حنا لقينا A prime B prime قبيله، ولكن لقيناها باغ لي كالكول دابا جيومتريك هندسيه، يعني خصك تصاوب الشكل. من الاحسن تصاوبو في ورق مليمتري باش يجي داكشي مضبوط. انا داكشي رسموه تما غير تقريبي وصافي. المهم هاد لي دوني اللي عندي هنايا راني حطيتهم ليه في الشكل. هنا هذا لاكس اوبتيك ولا لاكس برينسيبال، وهذا الميغوار سفيريك. كدير خط هكا باش كتسهل عليك الماموريه بلا ما ديك كاين اللي ما كيعرفش يرسم قوس مقاد ولا هذا، باش تجتنب دوك الشكل المخربق. دير خط هكا ودير وجهو لهاد الجهه، يعني انه كونكاف. راه حنا لقينا اول سؤال راه حنا قلنا بانه كونكاف. كونفيكس غادي دير هاد الخطوط هاد الجهه هكا صافي، ولا ما بغيتيش تحدد دير غير سهم فوق وسهم تحت. المهم هذا هو الميغوار كونكاف. بيان سور لو سونس دو بروباغاسيون دو لا لوميير فينا هو هذا، لا سونس دو بروباغاسيون هذا من هنا لهنا، وبالاداء اوريزونتال فيرتيكالمون غيكون هاك من التحت للفوق، من التحت للفوق ولا من اليسار لليمين. المهم هذا هو لو سومي. دابا كاع لي دوني اللي عندي تما غادي نجسدهم هنا. عندك لا ديستونس
اس سي. اس سي هو لوغايون شحال هو؟ ناقص 12 سنتيمتر. ها هي السي من اس ل سي نيجاتيف، يعني العكس ديال هذا لو سونس نيجاتيف ناقص 12. هنا غادي تعبر 12. مزيان. الفويي لقينا الفويي شحال هو؟ ناقص 6. راه اف ايتيغال اف بريم ايتيغال موان 6 سنتيمتر. بجوج متساويين. الفويي اوبجي الفويي ايماج مطابقين. ناقص 6. اس ا راه ناقص 3 سنتيمتر. هادشي كله كاين اللي حسبناه وكاين اللي كان في لي دوني. اس ا صافي. ا بي دابا انت هنا درتي ا، دابا خصك دير بي فوق منه نيشان، بحيث انه ا بي خص يكون عمودي على لاكس اوبتيك. ا بي شحال فيه؟ فيه 2 سنتيمتر، عطالك في لي دوني. مزيان. المشكل ليه واخا باقا شي حاجه ما قلناش. اس ا صافي. هادو هما لي ديستونس ديالنا. دابا بقات لينا نديرو لوغايون باش نحدو ا بريم بي بريم. يعني غناخدو واحد لوغايون تبع معايا سميتو اللي عنده كلاس روم. خالد النوني بروف ديال لوبتيك راه حط الريزومي ديال الميغوار سفيريك، وغادي تلقاو فيه، انا غنحط لكم التصويره، غادي تلقاو فيه كاع الحالات ديال الميغوار باش دير كيفاش تصاوب ليماج. كاين الميغوار سفيريك كونكاف وكاين كونفيكس كونفيرجون وديفيرجون. كاين في الريزومي حاطو على شكل بي دي اف في كلاس روم، وانا غنحط التصويره ماشي مشكل. اذا حنا ما يمكنش نشرح دوك الحالات كاملين لحقاش الوقت. المهم هاد الحاله هادي غندير واحد لوغايون غيخرج من الفويي وغيمر من بي. صافي غندير واحد لوغايون اللي غيمر من اف وبي وغيسقط على هاد الميغوار. المهم حنا غنديرو غير تقريبا وصافي. صافي هاكاك. هادي ميغوار مرايه، غادي غينعكس بهذا الشكل. علاش غينعكس هكا؟ لانها فويي. دونك بور لو ميغوار ملي كيكون عندنا لو فويي اوبجي ولا فويي ايماج، لو غايون ريفليشي كيكون باراليل à l'axe اوبتيك، بحال لو ديوبتر سفيريك كيكون عندنا لو غايون ريفراكتون باراليل à l'axe اوبتيك في الحاله ديال فويي اوبجي. اما بالنسبه للميغوار سفيريك، سوا الفويي اوبجي سوا الفويي ايماج، لو غايون ريفليشي دائما كيكون باراليل à l'axe اوبتيك. صافي قاعده. مزيان. عاود دابا هذا الغايون الاول. الغايون الثاني عاوتاني غنديرو واحد لو غايون، هاد المره جاينا باراليل وكيمر من بي وغيسقط على لاكس اوبتيك. صافي عندنا واحد لو غايون غيجي باراليل على لاكس اوبتيك وغيمر من هاد بي هادي، غيمر من بي. دونك غينعكس عاوتاني. فين غيمشي للفويي ايماج، غيمشي للفويي ايماج ياك هاكاك. واضحه. اذا المره الاولى كيكون عندنا واحد الفويي اوبجي كيخرج منه واحد لو غايون كيسقط على لاكس اوبتيك، كيخرج منه واحد لو غايون كيمر من هاد بي بيان سور، كيمر من بي كيسقط على الميغوار كينعكس هذوك لو غايون ريفليشي كيكون باراليل لاكس اوبتيك. المره الثانيه كندير العكس، كيجينا واحد لو غايون انسيدون باراليل لاكس اوبتيك كيسقط على هذا الميغوار ملي كينعكس لو غايون ريف. قلنا من ا بريم بي بريم جيومتريكمون بالمسطره غادي تعبر، غادي تلقى من ا بريم بي بريم 4 سنتيمتر، ومن اس ل ا بريم اولا من اس ل ا بريم غتلقى 6 سنتيمتر. صافي راه هي اس ا بريم 6 سنتيمتر و ا بريم بي بريم 4 سنتيمتر. يعني في الاول لقيناها بلي كالكول، دابا لقيناها بجيومتري. داكوغ. دابا غنشوفوا السؤال 8. قال لك اسيدي في السؤال الثامن الاخر واحد السؤال زوين. قال لك اسيدي جا عندك واحد دونتيست طبيب ديال السنان وقال لك صاوب ليا واحد المرايه غيديرها في واحد المقبض وغيخشيها في الفم ديال الكليان ديالو. قال لك بحيث انه من غيقرب ديك المرايه للسنه
ديال داك المريض منين يقرب وسط الفم، منين يقرب ديك السنه ولا غيقرب ديك المرايه للسنه ب 15 ملم، تكون السنه كتبان الحجم ديالها مضوبل بجوج المرات في ديك المرايه. الحاله اللي راحنا فيها هي هذا اللي هو ندور الشرط. عليها بالحمر. قال لك صاوب لي المرايه صافي اللي غيخشيها في الفم ديال المرضى ديالو باش يشوف سنانهم، حيت الشرط اللي يطلب منك هو انه منين يقرب هذيك المرايه للسنه ب 15 ملم خاص ديك السنه تكون كتبان في المرايه مضوبله، يعني الحجم ديالها لا طاي ديالها خاصها تكون مضوبله بجوج المرات، يعني بحال شكل مكبره، بحال هذيك المرايه غادا تكبر ليه السنه باش تبان ليه مزيان، ولكن ملي غتكون قريبه ل 15 ملم. شنو السؤال ديالك انت في هذا الشيء هذا كامل؟ السؤال اللي موجه لك هو انك تحسب لو غايون دو كوربور ديال هاد المرايه، صافي لحقاش هاد الميغوار غادا تكون سفيريك، انت خصك تحسب لو غايون ديال لو كوربور ديالها، لو غايون دو كوربور مزيان. اللي خصك تعرف دابا لوبجي هو ديك السنه، دابا ديك السنه هذيك هي لوبجي صافي. ماتنون هي السنه لو دون، دونك لو سومي هو نقطه التقاطع ما بين ديك المرايه مع لاكس اوبتيك اللي موضوعها عليه ديك السنه، صافي. انا خصك تبدا تخيل معايا شويه. المهم دابا من هادشي هذا كامل لوبجي هو اللي هو ديك السنه، ولو سومي هو فين كاينه المرايه. ما بين المرايه والسنه كاينه 15 ملم، يعني ما بين اس و كاينه 15 ملم، صافي. يعني اس ايتيغال 15 ملم، هذا هو المعطى اللي عندك، اس ايغال 15 ملم. هادي دابا غادي نقلب على نخدم بلا ريلاسيون دو كونجيغيزون افيك اوريجين سون، يعني 1 سور نبدا بهادي 2 سور اس سي ايغال 1 سور اس بلس 1 سور اس بري. اس عندي 15 ولكن اس بريم ما عنديش، غنمشي نجبدها من لو غرونديسمون، صافي. اس بريم كتساوي غاما اس غاما راه عندنا 2 سنتيم 2 غاما هي 2، دونك هادي الا مشيتي عوضتيها هنا فين هنا غتولي عندك 2 سور اس سي 2 سور اس سي ايغال 1 سور اس بلس 1 سور غاما اس égale 1 sur SA facteur 1 plus 1 sur gamma. Donc 2 sur SC égale 1 fois gamma plus 1 sur SA facteur gamma plus 1 sur gamma. هاكوك يعني هي غاما بلس 1 سور غاما اس انا باغي اس سي هي شنو؟ هي 2 غاما اس سور غاما بلس 1. غادي دير لابليكاسيون نيميريك. عرفتي وقعت في نفس الغلط، راه قلنا هنا موان، دائما داك الموان راني كنساه، سمحوا لنا وصافي. يعني موان، دونك هنا غيكون موان، دونك هنا غيكون موان، هنا غيكون موان، هنا غيكون موان، وهنا غيكون. ملي غنديرو لابليكاسيون نيميريك جوج في جوج في اس اللي هي 15 على جوج ناقص واحد غتعطيك 60 ملم، حيت هادي درتها عوضتها ب 15 ملم، دونك هادي غادي تكون 60 ملم، يعني 60 ملم هي 6 سنتيمتر، صافي. دونك اس سي 6 سنتيمتر، يعني ديك المرايه اللي غتصاوب لداك الدونتيست غادي يكون لو غايون دو كوربور ديالها هو 6 سنتيمتر. قالك اي بريسيزي سا ناتور، قلنا لا ناتور يعني واش كونكاف ولا كونفيكس، واش غتكون مقعره ولا محدبه. اس سي كيفاش دايره؟ بوزيتيف ياك، اذا بما انها بوزيتيف دونك غادي تكون كونكاف، غادي تكون مقعره، صافي، غادي تكون مقعره. هنا بوزيتيف دونك لو ميغوار اي كونكاف. بلا ما تشوف هذا واش بوزيتيف ولا نيجاتيف، راه منين قال لك بغات تكبر السنه يعني خصها تكون كونكاف، خصها تكون مقعره باش السنه تبان كبيره. دونك هذا هو ليكزيرسيس. واخا واقيلا الفيديو جا طويل ولا شي.